سلام شميسات، جيتكم اليوم بفيديو جديد اللي متاكدة غادي يعجبكم بزاف. كيفاش تقدري تربحي اكثر من 5000 درهم شهريا غير من دارك وبطرق قانونية ومجربه، لا داكشي اللي كتسمعوا عليه ديال الكذوب والنصيب وديك الهضرة كاملة. هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا طرق حقيقية اللي غادي تربحك الفلوس، وخصوصا اخر حاجة اللي غادي تشوفوها معايا في الاخر ديال الفيديو. كملي معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفي جميع التفاصيل. واحد الحاجة بغيت نولي نديرها هي اي بنوته من البنات اللي متبعيني تحاول تكتب ليا في ال comment دابا كتبي ليا اشنو هي الحاجة اللي كتعاني منها، سواء ماديا سواء شخصيا سواء في الجمال ديالك، شي حاجة اللي معصباك. وطبيعه الحال كل مرة في الفيديو الجاي غادي نبين السمية ديالك وال commentaire ديالك، وغادي نحاول نعطيك شي نصيحة اولا نقدم لك حل المشكلة ديالك. هادشي اللي كاين باش ما نطولوش بزاف l'intro، يلا نبداو. السؤال هو علاش انا درت لكم هاد الفيديو؟ انا عارفه بالله بزاف ديال البنات في المغرب محنسرين، سوا اللي قاري سوا اللي ما قاريش، ما لاقيينش منين يجيبوا الفلوس، ما عارفينش اشنو يخدموا واشنو يديروا. فبغيت انني ندير لكم الطرق كاملة اللي كنعرفهم انا شخصيا، سواء فيهم اللي جربتهم وسواء اللي انا متاكدة انهم خدامين وفعالين، يعني ماشي غير هضره وصافي. فقررت انني نوريكم الطرق العملية اللي تقدروا تربحوا بها بلا راس مال كبير. الطريقة الاولى هي centre d'appel. خدام في centre d'appel صاحبي؟ لا. ومالك؟ خصوصا الا كنتي خدامه مع الاجانب. فكنعرف بزاف ديال البنات اللي كيديروا montant خيالي او لا salaire خيالي غير من هاد الخدمة هادي، خصوصا الا كانت عندك الانجليزية مزيانه، يعني كنتي fluent في l'anglais تقدري تخدمي غير من دارك 8 ديال السوايع في النهار، والاجر كيبدا من 5000 درهم. وبطبيعة الحال كما عارفين ان في les centres d'appel كيكونوا des commissions اللي تقدري توصلي بهم حتى ل 10000 درهم في الشهر. هاد المبلغ كامل، وخصوصا الا كنتي كتقلبي في Indeed ديال على برا اولا كتقلبي في des plateformes اللي فيهم الخدمة، يعني كتخدمي مع الاجانب، فبطبيعه الحال كتكون الخدمة واعرة بزاف وال salaire كيكون طالع بزاف. فالنصيحه اللي غادي نعطيك، عطي راسك فقط 3 شهور ديال تعلم الانجليزية. بطبيعة الحال مع ال practice غادي توصلي لواحد المستوى اللي زوين وغادي تشوفي الفرق، وهذا الشيء ممكن يبدل لك حياتك كاملة. الطريقة الثانية هي small business. تقدري ديري شي business اللي صغير غير في الدار بسهولة، اللي ما تخسريش فيه بزاف ديال راس المال. بزاف ديال البنات كنعرفهم شخصيا كيبيعوا زيوت ديال الشعر، بونيات ديال الساطان كما كنت كن partager معاكم البنت اللي كانت كتبيعهم، des cadeaux او لا gift الناس المتزوجين، خصوصا في الشتاء فكيكونوا بزاف ديال الاعياد وكيكونوا بزاف ديال المناسبات، ها عيد الحب، ها بزاف ديال الحوايج اللي تقدر انها تخليك تربحي في هاد trimestre هذا. اشنو خاصك ديري؟ الخطوة الاولى هي ديري حساب في تيك توك وتطلعي ال content ديالك باش تكون عندك واحد ال community اللي كبيرة. والخطوة الثانية هي تبداي تستثمري في المشروع ديالك، يعني بداي تقاديهم شوية بشوية، تقادي واحد ال packaging اللي زوين بزاف واللي يعني كيثير الانتباه ديال البنات، غادي يعجبهم، يكون cute وانثوي. وبطبيعة الحال غادي تبداي تجيبي طلبيات كبيرة، خصوصا الا كان المنتوج اللي كتبيعيه زوين ومزيان و qualité. الطريقة الثالثة هي اليوتيوب. باش نكون معكم صريحه، بما انني انا créatrice de contenu، يعني انا déjà مجربه وباديه في اليوتيوب. فيوتيوب واحد المنصة اللي مربحة ولكن خاصك الصبر وبزاف ديال الخدمة، خصوصا الا وريتي وجهك. الا وريتي وجهك ما كيكونش عندك مشكل او لا تعب كبير في المونتاج. ماشي بطبيعة الحال بحال القناة ديالنا. القناة ديالنا كتاخذ مني بزاف ديال l'effort بطبيعة الحال، ماشي هي الا كنتي غير حاطه كاميرا وكتهضري عادي هكا، فالامر كيكون ساهل بزاف. وبطبيعة الحال الا كنتي كتبيني وجهك غادي تقدري تجيبي sponsor اللي غادي يخلصوك بزاف من الاشهارات، لان AdSense كما عارفين ان CPM ديال المغرب راه طايح بزاف، donc غادي تخلصي بزاف من les sponsors، غتقدري توصلي الملايين في الشهر، ماشي فقط غير 5000 درهم. وبطبيعة الحال راكي تقدري ديري قناة بلا ما تبيني وجهك بحالي، بطبيعة الحال هذا امر اللي سهل، تقدري انك تبداي من دابا، mais يعني خاصك بزاف ديال الجهد، خاصك بزاف ديال المثابرة والصبر، وخاصك تعرفي بلا تقدري انك ما تاخديش في العام الاول، وتقدري انك تربحي غير من 6 شهور الاولى. هادشي على حسب الاجتهاد ديالك والصبر ديالك. وهادشي اللي كاين فيما يخص. ال création de contenu. Mais الا بغيتي انك ديري واحد ال content اللي تربحي منه، تقدري انك ديري تيك توك او انستغرام او اي منصة اخرى قبل من اليوتيوب، باش هكا تبني واحد ال community وانك توجهيهم après اليوتيوب، وحتى هاد الطريقة كتكون سهله. بالنسبة للبنات اللي بغاو يبداو، انا ما عنديش مشكل، نقدر انني ندعمكم وندير لكم قرعه باش تحصلوا على 1000 مشترك الاولى ديالكم. فقط كتبي لي في ال comment بغيت نبدا، وانا غادي نعاونك بكل فرح بطبيعة الحال. رابع طريقه هي انك تعلمي واحد المهارة وتعاودي فيها البيع. مثلا تعلمي شي لغة اللي مطلوبه بزاف، بحال دابا اللغة الالمانية مطلوبه، كلشي باغيها حيت الاغلبية كيبغيو يمشيو لالمانيا، وانك تعاودي ديري كورسات او لا بطبيعة الحال ديري ال ads وتنشري هذيك l'information ديالك اولا ديك ال formation ديالك، و bien sûr راه تلقاي بزاف ديال الناس اللي كينخرطوا معاك في هذيك ال formation. بطبيعة الحال تقدري تعلمي digital marketing، design، او حتى دروس الدعم، خصوصا دابا الوليدات اللي كيقراو في ال bac sixième كيبغيو بزاف شي واحد اللي يوريهم ال physique، شي واحد اللي يوريهم ال maths، فهذه حتى هي شي حاجة مزيانه وغادي تقدري تربحي منها بزاف ديال الفلوس. اما بخصوص اللغات، الا كانت عندك l'anglais ولا ال français مزيانه، فكوني متاكدة ان كاينين بزاف ديال الطلبات 24 ساعة على 24 ساعة على اساتذة اللي كيقريو عن بعد. واخر حاجة اللي حتى هي زوينة وغادي تنفعك هي ال UGC. هاد الطريقة هذه تقدري تواصلي فيها مع ماركات عالمية وهما كيعطيوك المنتجات ديالهم فابور، وانت كديري عليهم فيديوهات، يعني كتبيني ان هذا المنتج زوين واشنا هو الراي ديالك فيه. بطبيعة الحال تقدري تبيني غير يديك، ماشي بالضرورة وجهك، وهما كيخلصوك. طبعا الخلاص كيكون مزيان بزاف. بطبيعة الحال ماشي بالضرورة تكوني مشهورة نهائيا، وقد ما كنتي مزيانه وخدمتك واعرة غتدخلي ارباح اللي كبيرة بزاف، وطبعا اكثر من 5000 درهم. هذا الشيء كامل اللي قلت لكم في هذا الفيديو راه اكثر من 5000 درهم، ما يمكنش تربحي اقل من 5000 درهم. وفي الاخر ديال هذا الفيديو كنتمنى انه يعجبكم، يكونوا هذا الشيء فتح لكم افق جديدة ووراكم شحال من حاجة ما كنتوش عارفينها. بارطاجيو هذا الفيديو مع صحاباتكم اللي محتاجين للخدمه، وخليو لي في التعاليق اشنو هي اكثر طريقه شداتكم وعجباتكم، واشنو هي الخدمة اللي نتوما باغيين ديروها في المستقبل. هذا الشيء اللي كاين، كانت معكم شيماء ونهاركم مبروك.